إذا سأقدم لكم صورة قصيرة. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما شاء الله، يعني فعلا قريبة الشبه من الشيخ محمد المنشاوي.